مرحبا، كيفكن؟ اليوم رح نعمل مجدرة أو مدردرة. أول شي حطيت بالطنجرة كبايتين من العدس وحطيت معهم مي. هلأ بدي اسلقن نص سلقة. وهلأ بطنجرة تانية بحط 4 كبايات من المي لأن أنا نقعت 3 كبايات من الرز. وهلأ بضيف فوقن العدس يلي سلقناه مع رشة ملح صغيرة. وهلأ بتركها على النار لتغلي عند المي. وهلأ من بعد ما غليت المي عندي، هلأ بدي سقط الرز. هلأ هون على جنب فرمت 4 ل 5 روس من البصل، فرمتهم بهذا الشكل قطع صغيرة، وحطيت معهم زيت نباتي. وهلأ بدي اقليهم لحتى تحمر عندي البصلة. وهلأ من بعد ما أخدوا عنا هيدا اللون الذهبي الحلو، هلأ بزيدهم فوق الرز. وهيك بتكون عنا استوت المجدرة. وهلأ بطفي النار. وهيدي هي النتيجة النهائية لطبخة اليوم. وصفة سهلة وبسيطة وطيبة وما بدها أي مجهود. وإذا عجبتكن الوصفة ادعموني بال like وال comment.